في بالك اللي 22,000 هو ال nombre de cas enregistrés de cancer عام 2023، واللي probable انه يوصل ل 40,000 عام 2040. اي كما سمعت، وهذا ما جاش من عدم، هو مربوط باختياراتنا اليومية كما في الماكلة و les produits cosmétiques. واللي ما يعرفوش برشا عباد اللي من les produits هذا نلقاو produit الشعر كيما الصبيغه وال laque وال shampoing، وما ننساوش زاده produit البدن كيما ال gel douche و déodorant. من اكثر les composés نلقاهم في produit نتاع الشعر هو الفورمالدييد، واللي نلقاوه في les listes d'ingrédients كيما هكا. برشا دراسات يقولوا انه هو يتسبب في سرطان الجلد وبرشا امراض اخرى كي نتنفسوه. فما زاده les phtalates و les aluminiums اللي يبداو موجودين sous forme، واللي نلقاوهم موجودين في les parfums و les vernis. دراسة من جامعة هارفارد تقول انهم des perturbateurs endocriniens، معناها يأثروا على الهرمونات وينجموا يتسببوا في برشا امراض سرطانية. نلقاو زادا le parabène في les crèmes و les déos، واللي هو prouvé انه يتراكم في البدن ويساهم في تكوين خلايا مشوهة. نلقاو le parabène sous forme. خلاصة القول يا سي ال consommateur، احمي روحك وخليك واعي، وما فيها باس كان تعمل طلة على liste des ingrédients تاع اي produit تحب تشري. اشري حاجة bio ولا naturelle.